ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا رب يا رحمن يا رحيم. الله الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. الله أكبر. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك
شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.